شاعر مميز و في الشعر الاجتماعي وفي القصائد الجميلة. طول عمرك و... ما عليكم زود. الأم هي أغلى إنسان لنا في الحياة. نعم صدق. يا ليت تعطينا ما قلت في الأم. عبد الله طول عمرك. أول شيء أنا سعدت بصراحة بالتواجد معكم، وأخوي الحمالي أبو منيرة كلها بركة اللي عرفني على الوجهة الطيبة. الله يبارك فيك. قناة جميلة وقناة معطاءة ما شاء الله عليكم، الله يعطيكم العافية. الله يحييك. ونشوف متابعينكم كثيرين خصوصا في البيت من أمهاتنا ومن أهلنا ومن شبابنا، هذا دليل أنكم واصلين الفئة الجميلة. الحمد لله. الله يطول عمرك. وأنا حرصت التواجد هنا عشان الجمهوركم الغالين وعشان والدتي الغالية الله يحفظها. مس عليها بالخير. تشوفك الآن الولد. يعطيك العافية أم عبد الله أم خالد. هذا ولد. هذا ولد. تعالي معنا. أنا جيت القناة عشان بس ترى ها. وعشان وجهه الطيبة هذه. الله يحفظك. الله يمد وحمالي كله بركة. الله يكرمك ارضاها يا ولدي. طول عمرك. وش يقول أبو عبد الله؟ يقول يمه مدحتك لكن إني ترفقت. يمه مدحتك لكن إني ترفقت. مدحي لجنابك خايف ما يوفي. الله. أخاف لا مني مدحتك وصدقت الله يحاسبني على قل وصفي. الله الله. وأخاف لا مني كتبت وتوثقت ما جبت قدرك حتى لو جبت شفي. يمه مدحتك لكن إني ترفقت. مدحي لجنابك خايف ما يوفي. أخاف لا مني مدحتك وصدقت الله يحاسبني على قل وصفي. وأخاف لا مني مدحت وتوثقت ما جبت قدرك حتى لو جبت شفي. يا الغالية أنا في قدرك تعلقت غلاك أعظم من قصيدي وحرفي. يا سلام. يا الغالية أنا في مدحك تعلقت غلاك أعظم من قصيدي وحرفي. أبكتبك أعظم قصيدة في هالوقت وما كتبتك جعلت نقص كفي. أبكتبك أعظم قصيدة في هالوقت وما كتبتك جعلت نقص كفي. يما اتحدك الجنة اللي لها اشتقت شلون أوفي حضرتك وش يكفي. يما اتحدك الجنة اللي لها اشتقت شلون أوفي حضرتك وش يكفي. ذكرك يوسع خاطري كل ما ضقت يشين حظ اللي عن الأم مكفي. الله الله. ذكرك يوسع خاطري كل ما ضقت يشين حظ اللي عن الأم مكفي. يما أنا بالفضل منك تطوقت حتى ولو حجيت بك فوق كتفي. حتى ولو حجيت بك فوق. يا سلام. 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 تستاهلين يا أم خالد. كل الأمهات يستاهلون. أمهاتنا كلهم يستاهلون. بيض الله وجهك. هذه واحدة من قصائدي في الأم والخير جاي إن شاء الله. أنت الشاعر يوم يتكلم ترى عادة الشاعر يوم يتكلم ما يتكلم عن نفسه أو شيء يخصه.